عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. بعد ما عودناكم toujours بجديد، انا خدمنا لكم ال chambre trône اللي طلبتونا عليها بزاف وخدمنا لكم كمية قليله. خوتي حنا رانا في خدمتكم على كل حال، وحنا كما طلبتونا كما وفينا بالعهد تاعنا، وهذا من فضل ربي اللي لحقنا لكم لهذا الوقت وخدمناها لكم. دوك تضربوا عليها لمحه وطول عليكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها نظره ولمحه شابه، ودوك نشرح لكم هذا ال chambre trône وطول عليكم ان شاء الله. la garde-robe تاعها toujours خدمناها 2 متر 40، الطول تاعها فيها 2 متر 20، درنا 3 portes coulissantes avec double bas، درنا لها deux tiroirs تحتها. La finition خوتي ما نحكي لكم، toujours عند اثاث ثقة تلقاو la finition، حاجة من نوع رفيع. خدمنا هنا ب les carreaux، motif ب les carreaux، هنا بزجاج برونز. الباب الوسطانيه كذا ومثليه، درنا لها motif، هذا ال motif تشوفوه هنايا وتشوفوه في البنك. حتى la coiffeuse تاعها وتجي فيها motif، تجو متابعين متلاصقين. هنايا درنا لها motif واحد اخر بال LED bleu، يتابع les spots، trois spots bleus، تلقاوها حتى في les tables de nuit و la coiffeuse. خاوتي دوك نشرح لكم la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها درنا لها رايه تركيه. نبداو بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى درنا لها 4 les étagères، عند اثاث ثقة تلقاو دائما كاين يتسع. بعد ما وريكم الباب الاولى دوك نروحو la garde-robe تاعها. كيما الاخت الجزائرية والام الجزائرية تخمم على la garde-robe بزاف. La garde-robe تاعها اللي خدمناها بزاف نقية، درنا لها هنا طاجيره وهنا تجي tringle للتعليق تاع الحوايج، خرجت bien propre و bien finie. نروحو للباب troisième. الباب troisième كذا ومثليه، درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères تعتبر 5 طبقات، 1 2 3 4 5. خوتي la finition toujours كيما تشوف من برا تشوف من الداخل. وزيد نوريكم خوتي، نعطيكم حاجة باش تكونوا عندكم انتم معلومة. هذه toujours من منتوجات اثاث ثقة 100%، هذه fabrication تاعنا على كل حال. نروحوا للبونك تاعها. البونك تاعها اللي toujours نتوما تعرفوه، المتابعين تاعنا يعرفوا هذه ال chambre. هذه ال chambre دائما نخدموها بال anti-tache premier choix، حاجة شابه، حاجة في royal. Les motifs، درنا ال motif هنا في الوسط، motif صغير يتبع على حسب la garde-robe وحسب table de nuit و la coiffeuse. دوك نروحو la table de nuit تاعها اللي خرجت شابه بزاف. درنا لها ال LED هنا bleu هذاك الناعم، هذاك اللي ما يضرش في العينين، حاجة من نوع الرفيع. و la table de nuit تاعها كيما تشوفوها هنايا، حنا درناها deux facettes، هنايا تشوفها بال motif وهنا بال motif، حاجة من نوع الرفيع. درنا لها عالية على الارض ب les pieds على جهة السياق وكاع. Tiroirs تاعها bien propre bien fini. هذا الثقة تلقاو عندها غير المليح. نروحو la coiffeuse تاعها خاوتي خواتاتي. La coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة، درناها هنا بال motif على حساب la garde-robe وعلى حساب le lit وعلى حساب les tables de nuit، تخرج design واحد. وال LED تاعها درناه بال bleu، هذاك ال bleu الناعم، هذاك حاجة خفيفة، حاجة fort. خاوتي نزيد نشرح لكم هنا، درنا trois tiroirs coulissants، رايه تركيه، هنا داخل bien propre و bien fini. هاو الاولاني، نروحو للزاوج وها troisième، فيها trois tiroirs. ونزيد نعطيكم ملاحظة خاوتي، هذه la coiffeuse تخرج لكم فيها facette. هنا زوج، ومنها ثلاثة. خرجت حاجة تحفة. خاوتي واش نقول لكم؟ خاوتي خواتاتي، هذه ال trône درنا لها بسعر نتوما ما تكونوش تستناو فيه كاع. هذه trône درناها 14800 بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. حنا اثاث ثقة، انتوما راسلونا وقولوا لنا وحنا في خدمتكم. وهذه trône خدمناها المتابعين تاعنا، خدمنا لكم كمية قليله وحنا رانا في خدمتكم. واش تقولوا انتوما؟ احنا ça marche. واش نقول لكم خاوتي؟ تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا رانا في خدمتكم. و toujours خاوتي خواتاتي، البارك يبقى هو promotion فيه matelas des trônes، sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ريش، تدي من عند اثاث ثقة كلش royal. Au lieu اللي تتشيه ب 5 مليون عند اثاث ثقة 3 مليون برك. خاوتي واش نقول لكم؟ هاي ال chambre خرجت تحفة بزاف. وخاوتي واش طلبتونا حنا وفينا بالعهد تاعنا وخدمناها لكم. وواش نقول لكم؟ كثرونا les j'aime، تابعونا في الصفحة وحنا في الخدمة. سلام.